أتشرف اليوم باستضافة الدكتور محمد خالد الفجر. نحن نقول إن العربية ليست محصورة فقط بالتعلم الديني. كيف تغير دور المعلم؟ وبعض العاميات أنا لا أفهمها. لا تفكر وأطلق لسانك. يمكن أن تأخذها من الاقتصاد، من السياسة، من التسوق، من المعاملات اليومية. أريد أن أكون جملا. يقول إنه لا يجد هذه اللغة في الشارع. في بلد ليس بلد عربيا صار هناك بيئة عربية وصارت اللغة لغة حية، لكن عليه أن يحسن الاختيار بما يتفق مع مستواه. يعني يعرف كل هذه الأشياء تلقائيا. فيقول أين أستعمل هذه اللغة؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من بودكاست تعلم العربية مع مصعب. أتشرف اليوم باستضافة الدكتور محمد خالد الفجر، المشرف على قناة أتقن العربية والمتخصص في اللسانيات العربية وتعليم العربية للناطقين بغيرها. دكتور محمد، أهلا وسهلا بكم وشكرا جزيلا على قبول الدعوة. حياكم الله أستاذ مصعب وبارك الله بكم وأهلا وسهلا. وفيكم بارك الله، حياكم الله. إن شاء الله في هذا اللقاء سنتحدث عن تعليم العربية، وبعبارة الدكتور عن تعليم العربية من الحياة وللحياة. كيف نجعل نعم. العربية لغة حية في حياة الطالب؟ وكيف يمكن للطالب والمعلم أن يبني بيئة عربية حقيقية حتى خارج البلاد العربية، وخاصة في عصر التعليم الإلكتروني والذكاء الاصطناعي؟ وقبل أن نبدأ، لا تنسوا الإعجاب بالحلقة والاشتراك في القناة حتى تصل هذه الحوارات إلى عدد أكبر من محبي العربية وطلابها. فلعلنا نبدأ من العبارة التي تميز قناتكم يا دكتور، وهي تعليم العربية من الحياة وللحياة. ما هي نعم. فلسفتكم التعليمية وماذا تقصدون بهذه العبارة؟ بارك الله بكم أخي الكريم. هو أهم مشكلة الآن يعانيها متعلم اللغة العربية الفصيحة تحديدا هي أنه يقول إنه لا يجد هذه اللغة في الشارع، في الأماكن. فبعضهم يقول لماذا أتعلم الفصيحة وهي غير مستعملة؟ فأنا قلت سأوجد عبارة تدل على أن العربية لغة حياة وليست لغة ميتة، بل هي لغة موجودة ويمكن التواصل بها إذا نظرنا إليها على أنها لغة غير معقدة، ولغة يمكن أن نتعامل بها وأن نتواصل من خلالها مع أصدقائنا، مع حياتنا، وخاصة مع الناطقين بغيرها. كوني أنا كنت مارست عمل تعليم العربية للناطقين بغيرها، فوجدت هذه المشكلة أكبر مشكلة يواجهها الطالب، فيقول أين أستعمل هذه اللغة؟ مم. فقلت البيئة التي يستعملها أكثر بيئة الآن تستعمل فيها اللغة العربية الفصيحة هي بين المتعلمين لها من غير الناطقين بها. فتجد مثلا الآن أنت تكلمني بالعربية الفصيحة، إذا كلمتك بالعامية هل ستفهمني؟ أقل. أقل، يعني ستفهم قليلا. وبعض العاميات أنا لا أفهمها، يعني بعض عاميات الوطن العربي وأنا عربي لا أفهم بعض العاميات. وهكذا في كل مكان من الوطن العربي لن تجد أن كل قطر عربي يمكن أن يفهم اللهجة العامية للقطر الآخر. وهذا يعني أننا في بعض اللحظات عندما نلتقي مع بعض الإخوة من العرب نستعمل الفصيحة حتى يمكننا أن نتفاهم. أنا وأنت وأكثر طلاب العربية من الناطقين بغيرها إذا كلمتهم بالعامية فلن يفهموها، الأكثر لن يفهمها من متعلمي الفصيحة. فهنا تصبح العربية هي اللغة الحية، والعامية بالنسبة إليه هي اللغة غير المستعملة، هو يستعمل الفصيحة. فهي من باب إزالة الحاجز، أنه مجتمع الناطقين بغير العربية يشكل بيئة تفاعلية حية للغة العربية.
وتعليم العربية من الحياة أي أننا نأتي بمواضيع حياتية ليست بمواضيع ثابتة، يعني طبعًا مع احترامنا وتقديرنا لأن يكون الغرض الديني غرضًا لتعلم العربية، لكن نحن نقول إن العربية ليست محصورة فقط بالتعلم الديني. هي لغة حياة، يمكن أن تأخذها من الاقتصاد، من السياسة، من التسوق، من المعاملات اليومية، فنأخذ المواضيع من الحياة ثم نستعملها مرة أخرى في الحياة عندما نتقنها. من هذا الباب أنا اخترت هذا الشعار الذي أرجو أن أكون موفقًا فيه. نعم، ما شاء الله شعار جميل جدًا أشكركم. نعم، وفي الحقيقة يعني سوف يعني أقول لكم طرفًا من قصتي. فأنا إمم، تعلمت أنا أعيش هنا في أمريكا وتعلمت أو كنت أتكلم بطلاقة قبل أن سافرت إلى بلاد العرب، ولكن إمم، يعني لأني خلقت بيئةً لنفسي. نعم، فأنا درست هنا في مدرسة، وقبل ذلك يعني حتى قبل أن در أن أن بدأت الدراسة في مدرسة أو في معهد. كنت كلما وجدت عربيًا كنت أسأله: كيف أقول هذا؟ كيف أقول هذا؟ ولكن كنت أقول له، كنت أخصص وأعيّن يعني ولكن أريد بالفصحى، أريد بالفصحى. إمم، ثم كنت إمم، أسأل الإمام: هل هذا صحيح؟ هل ما قاله صحيح؟ فهكذا نعم، كنت يعني أميّز وأفرّق. وبعد ذلك أيضًا يعني ذهبت إلى معهد، وهذا هنا يعني في ولاية اسمها أوهايو هنا في أمريكا. إمم، نعم، فدرست هناك، وهذه أو هذا المعهد يتميّز بين المعاهد بإلزامها الطلاب يعني بالتحدث باللغة العربية على مدار إمم، الساعة. وكان نعم، يعني كان يعني أولاد أو كان الطلاب هم آآ كانوا يلتزمون بهذا. فمن أجل هذا يعني كل ساعة من اليوم إمم، وهم يعني وهم يعني يتفقدون، يعني أوكي تمام، لا أدري كيف أقول هذه الكلمة، هذا الشيء أمامي لا أعرف كيف أقولها. ف كانوا يبحثون عن الكلمة لهذا الشيء. فهكذا يعني خلال سنوات صاروا متقنين للغة. إمم، ففي أمريكا في بلاد يعني غربي، في بلد ليس بلدًا عربيًا، صار هناك بيئة عربية وصارت اللغة لغة حية. فهكذا يعني كما قلتم تمامًا، هذا الشعار وجدته يعني متطابقًا تمامًا يعني مع هذا. فحتى يعني سواء كان في الغرب أو كان في بلاد العرب، يمكن للإنسان أن يخلق هذه البيئة. نعم، وما شاء الله لغتك كما ترى أنت يعني وكما أسمع أنا وكما سيسمع المشاهدون، يعني سيجدون لغةً عربية فصيحة سلسة، يعني لغتك أنا يعني هذا المعهد الذي كنتم فيه هو هذا الموضوع الأساسي يا أخي، أن كيف تصبح لغة حياة؟ يعني أن لا يُتكلَّف في نطقها. يعني أن لا يشعر الإنسان وهو يستمع إلى هذه اللغة أنها لغة بعيدة عن سمعه، تؤذي سمعه. بعضهم يعني كما تعرف يستعمل لغة يعني يضغط على نفسه، يستعمل كلمات بعيدة ليست مستعملة في حياتنا اليومية وهي فصيحة، فيشعر الإنسان أنه يعني يسمع لغةً لا تطرب سمعه، وهي غريبة عن سمعه. أنا أسمع لغتك الآن، لا أشعر أنني بعيد عن العامية، لأنها تستعمل بنغمة بسيطة، بأسلوب جميل، فأحييك وخاصةً أنت يعني أنت مهندس، يعني لم تدرس مثلًا علومًا إسلامية، لم تدرس في معاهد يعني لست مختصًا بالعلوم الدينية، وهذا الذي جعلك تتقن. أنت قلت لي مهندس برمجة صحيح؟ صح. فأنت إذًا تعمل في البرمجة ولغتك الإنجليزية وبيئتك إنجليزية، ومع ذلك عندما توفرت بيئة تجعل لغة حياة، العربية لغة حياة، انظر وجدت النتيجة أنت، و وأنا أسمعها الآن منك. نعم. جزاكم الله خيرًا، ولكن أنا لا أريد أن أدعي شيئًا حتى إن أخطأت، س فإن شاء س الله، ولكن جزاكم الله خيرًا. يعني حياك يقدّر هذا. ف حياك وبياك.
يعني ما رأيكم يا أستاذ الكريم، لماذا يعني بعض الطلاب هم يدرسون في مدارس إمم. شرعية أو في معاهد لسنوات طوال، وبعد ذلك لا يستطيعون أن يتحدثوا باللغة العربية، ما السبب في هذا؟ نعم. السبب الرئيسي أنهم يتعلمون القواعد أكثر من تعلم اللغة. إمم، وأيضًا هذه المشكلة التي يعني ذكرتها هي أكبر عائق أمام تعلم العربية. يعني أنا سأحكي لك قصة حصلت معي في إحدى الكليات في إحدى الجامعات. طالب كبير في السن، يعني وهو حاصل على شهادة في الاقتصاد، وهو كان قد تجاوز ال50 وقال لي: "أنا أعشق اللغة العربية." في بداية العام الدراسي. فكنا أحاول أنا أن أطبّق هذه القاعدة، أن اللغة كلام، اللغة سابقة على القواعد وسابقة للقواعد، كل اللغات سابقة للقواعد، القواعد هي تأتي لاحقًا. لكن التركيز من بعض الأساتذة على القواعد وكانوا يشرحون بلغتهم الأم، يعني يشرح مثلًا القاعدة العربية بلغة الطالب الأم، لا يشرح القاعدة بالعربية، وهذه مشكلة القواعد، كيف ستفهمه القواعد إلا بلغته الأم؟ فالمشكلة الأساسية كما قلت لك التركيز على القواعد. في نهاية العام قال لي: "كنت أعشق هذه اللغة، لكنني الآن أشعر بكرهها، لأنها أو لأنني لم أستطع أن أتكلمها." وقال: "أنا كنت" آه، فقُلت له: "يا أخي المشكلة في أسلوب التعليم، لا تلوم اللغة، لأنك لو مارست اللغة كلامًا بجمل بسيطة تتناسب مع مستواك، فهذا سيؤدي أنك ستشعر أن اللغة العربية هي لغة مثل لغتك، صحيح، لكنك عندما تسمع القواعد ثم تريد أن تسقط اللغة بداخل قالب قاعدي وأنت بالأصل لا يوجد عندك مخزون لغوي، فهذا سيؤدي إلى أنك ستقول: أنا ما لي ومال هذه اللغة المعقدة، لأنها قواعد. فالسبب الأساسي عدم ممارسة الحديث بالعربية. وأنت قلت كلمة مهمة، أن المعهد الذي درست فيه يعني جعل لكم بيئة لغوية بحيث تستعملون العربية في حديثكم، وفي يعني تستعملون العربية كلامًا وليس قاعدةً. والقواعد على فكرة تُعطى قواعد لطالب العربية من الناطقين بغيرها للأسف لا تناسب مستواه، وبعيدة أيضًا حتى عن مستوى الطالب العربي، لأنها صعبة وغير مستعملة. يعني القواعد يمكن أن تُعطى بكتيب صغير جدًا يكون الاعتماد فيه على الأمثلة الحياتية، اللغة أكثر. فالسبب الأساسي أخي التركيز على القواعد، وتعليم اللغة العربية بلغة الإنسان. مثلًا إذا كنت أنا أتكلم لغتي الأم الإنجليزية، أعلّم القواعد العربية بالإنجليزية أو أعلّم العربية بالإنجليزية. إذا كنت صاحب أي لغة أو أنتمي إلى لغة من اللغات، أي لغة من اللغات، حتى الإنجليزية. إذا أنا مثلًا لماذا نحن الآن في بلادنا مثلًا الذين يتعلمون الإنجليزية بالعربية لا يتكلمون الإنجليزية؟ المشكلة نفسها نعم، أنه لا يستمع إلى اللغة العربية. يجب أن يتعلم اللغة بنفسها، يتعلم العربية بالعربية. والأمر الآخر أن تكون القواعد لاحقة وليست هي الأساس. أنا من صحيح، خلال تجربة مع طلاب في أكثر من بلد، نعم، القواعد كانت هي العائق الكبير، لأن الطالب لا يفهم القاعدة، ثم من أين يأتي بجمل تناسب القاعدة؟ وإذا تكلم سيفكر بالقاعدة أكثر من تفكيره بالجملة، باللفظ الذي يوصل الرسالة. هذا هو السبب في اعتقادي. فيجب للطالب أن يتعلم كما يتعلم الطفل الصغير، يعني هو تمامًا. لا يبدأ بالقواعد، يعني يبدأ نعم. نعم، يسمع والده يقول يعني تعال هنا يا بني، أو يقول هذا، يقول إمم. ذاك، ثم يحفظ القالب ويبدأ يستقرئ ويبدأ
نعم. يستنتج القواعد بنفسه تلقائيا، يعني لا شعوريا. ه فيعني هذا هذا أفضل. هذا صحيح 100%. وعندنا تجربة عربية، وهي هو عندنا كتاب علم اللغة للدكتور علي عبد الواحد وافي رحمه الله، يشير إلى تجربة حية لبنت اهم، أبوها أظن فرنسي وأمها إيطالية. اهم، فهو اتفق مع الأم ألا تكلمها إلا بالإيطالية، والأب يكلمها بالفرنسية فقط. إمم، فعندما كبرت البنت وهي تتعلم اللغة في مرحلة التقليد اللغوي التي يقال من 2 إلى 6 أو 8 سنوات، نعم، فهي تسمع الإيطالية من أمها، الفرنسية من أبيها. فقال صارت تكلم أمها بإيطالية صحيحة وتكلم أباها بفرنسية صحيحة. قال وفي مرحلة التقليد اللغوي قال الأب إذا كلمها بالإيطالية ترد عليه بالفرنسية، والأم إذا كلمتها بالفرنسية ترد عليها بالإيطالية. يعني خلاص أخذت كما قلت اللغة ككائن حي يعيش معها. إمم، فهذه الفكرة صحيحة 100%. والدكتور عبد الله دنان رحمه الله، أنا شاهدت الفيديو كيف كان يكلم، لأننا نحن بالنسبة لنا إذا لا أعرف إن كنت تعرف، الأطفال يتعلمون العربية الفصيحة لغةً يعني كأنه يتعلم لغةً وهو غير ناطق بها، لأننا في البيت طبعًا، في بيوتنا نحن نتكلم بالعامية ولا نذم العامية. نعم، هناك مشكلة أخي سأقول لك، بعضهم يقول العامية كذا ويسب، وهذه لهجة من اللهجات موجودة منذ بدء اللغة، نعم، اللهجات موجودة. لكن عندما جاء القرآن الكريم جاء بأفصح مسار لغوي. وكان قبل ذلك العرب يجتمعون في قريش في سوق عكاظ ويعرضون أشعارهم كانت هناك لغة ذات مستوى عالٍ. هذه هي الفصيحة، نحن الفُصحى كانت. الفصيحة هي يعني أقل من الفُصحى بالنسبة للغة العالية واللغة الأقل فصاحةً يعني، تكون أقرب إلى ما نعم، يسمى فصيح العامية، سلسة، بسيطة، هذه الفصيحة. ف نحن إذًا عندما تكلمنا العامية هي بقايا من لهجات عربية، قبائل عربية قديمة ووسطية. فالطفل يسمع في بيت أمه وأبيه العامية، فعندما يذهب إلى المدرسة يبدأ يتعلم الفصحى، يتعلم الفصيحة نعم، كأنها لغة جديدة. أستاذ الدكتور عبد الله الدنان رحمه الله أرانا، أنا كنت حاضر مؤتمر عن تعليم اللغات للأطفال، فقال أنا جربت سأريكم مع ابني، فهو لا يكلمه إلا بالفصيحة. وقال لأمه كلميه بالعامية حتى لا يشعر بفاصل بينه وبين أقرانه وأصدقائه، ألا يشعر أنه يتكلم بلغة غريبة عليهم. طبعًا، نعم، وأبوه كلمه بالفصيحة فصار يتكلم فصيحة جميلة بدون أخطاء. أنا نسيت أن أقول لك شيء، أن يكون الاستماع إلى فصيحة صحيحة إمم، حتى يتكلم الطالب أيضًا، يعني من الأساسيات أن لا يستمع إلى فصيحة فيها أخطاء كثيرة، وأن لا يركز على القواعد، وأن يتعلم اللغة يعني هذه 3 أشياء أساسية. فكان الطفل الذي أصبح قال هو أظن لا أعرف ماذا عمل ابنه بعد عندما أصبح كبيرًا، لكن هو قال استطاع عندما دخل المدرسة أن يقرأ كتب الصف الأول، الصف الثاني الابتدائي بسرعة، وتفرغ للعلوم الثانية. يعني شاء اللغة أصبحت متقنة، انتهى الله. الموضوع. فهذا أيضًا كما قُلت أن اللغة تكون كما تعطي الطفل في بيئته، بحيث أنا أطلت لكن فكرة لا، مهمة. لا، تفضل. كلام اللغة مثل المشي، مثل الحبو، مثل كذا. يعني لن يذكر الطفل إذا أعطيته لغة عربية أو متعلم العربية بشكل استماعي، كما كان يقول أستاذنا دكتور كمال بشر رحمه الله، كان يقول: "اللغة ليست النحو، والنحو ليس اللغة." وكان يقول: "تعلُّم أي لغة تقوم على قاعدة أساسية هي اسمع وأسمع." اسمع أن وأسمع. تستمع، اسمع وأسمع. تسمع عربية وتتكلم عربية. هذه هي القاعدة الأساسية. جميل جدًا والله، وسوف أضيف إلى
ما قُلتم يعني تجربةً أجريتها أنا، فأنا أيضًا إمم، يعني أجريت تجربةً على أولادي، ولي 3 أولاد. حفظهم آآ حفظهم الله. آمين. فابنتي أو فابنتي عمرها 6 أعوام، إمم، يعني ما منذ شاء أن الله. ولد ابني وكان عمر ابنتي حينئذ 2 سنتان. فبدأت أن أتكلم معها بالفصيحة منذ اهم، ذلك اليوم إلى يومنا هذا. فتقريبًا ما بين 4 و5 سنوات ونحن نتحدث في البيت فقط يعني باللغة العربية الفصيحة، فتتكلم الحمد لله يعني بطلاقة. ما فأنا شاء أيضًا الله، يعني رأيت نفس الشيء يعني ما شاء الله. الطفل عندما تتحدث معه بلغة فهو يعني هو بنفسه تلقائيًا سوف يفهم القاعدة تمام. بلا أن تذكر القاعدة، وسوف يرفع الفاعل وينصب المفعول إمم، ويعني يعرف كل هذه الأشياء تلقائيًا. نعم، نعم. نعم صحيح أحسنت ما شاء الله حفظ الله بنتك ما شاء الله عندك صبر يعني وعندك أيضًا محبة لهذه اللغة تفوق محبتي، لأني أنا لم أعلِّم ابنتي بعد الفصيحة، سأحاول الحمد إن لله. شاء الله. وأيضًا يعني في البداية عندما بدأت كان الناس حولي يقولون آمم يعني قد تتشوَّش ولا تعرف كيف تفرق بين اللغات وهكذا، فلا تفعل هذا. ولكن كنت مُصرًا ولعلي يعني عنيدٌ قليلًا، ولكن الحمد لله يعني استمررت في الطريق وواصلت يعني عندما تتحدث مع والدتها تتحدث بالأردية، إمم، فيعني تمامًا معها بالأردية، ومعي بالعربية، وفي المدرسة بالإنجليزية، ومع أ أجدادها بالكشميرية، يعني هي تفهم ما شاء الله، ما شاء الحمد الله، لله. إذًا يعني 4 لغات، نعم 4 لغات الحمد لله. ما شاء الله تبارك الله حفظها الله وسلّمها. آمين، آمين. هذا شيء رائع، شيء نعم رائع. يعني إذًا أنت يعني أنت أجبت عمليًا عن الذين الحمد لله. يعني أنت الآن إذًا أنت طبّقت عمليًا على نفسك وعلى بنتك. نعم. وأنا سأقول لك شيء تذكّرتني بقصة منذ شهر، إمم. وأتمنى أن يسمعنا صديقنا، هو أستاذ في الجامعة قال لي الآن في الهند، يتكلم بعربية جميلة جدًا. ما شاء الله. فقُلت له: ما شاء الله أنت يعني تت يعني تتكلم جيدًا، ما الطريقة التي اتبعتها؟ وكنا نتحدث عفوًا عن موضوع مشكلة القواعد ومشكلة فقال لي: "أنا منذ 20 سنة أتعلم العربية، ما شاء الله. لكن ما استطعت أن أتكلمها إلا بعد يعني قبل 3 سنوات بدأت بمنهج جديد، فمنذ 3 سنوات بعد 3 سنوات من بدئي للمنهج الجديد، قال أنا الآن أتكلم." يعني ال20 سنة الماضية قال لي: "لم أستطع أن أتكلم." نعم. قال كما تقول كنا يركزون على القواعد في التعليم لا نستعمل العربية. قال دخلنا في معهد، هذا المعهد حقق سنتحدث عنه بعد قليل الانغماس اللغوي، نعم. يعني أوجدوا سوق يعني كأن السوق تتحدث عن السوق بالعربية في الحياة، عربية كما نقول من الحياة صاروا. صحيح. وهناك قال لي ما يمنع علينا معسكر لغوي، هو معسكر لغوي قال ويمنع علينا أن نتكلم بكلمة بغير العربية، وقال هناك جزاء تدفع مالًا إذا تكلمت ب كفارة. نعم تدفع كفارة ف يعني قال لي هكذا فعلًا بدأنا نتكلم بشكل جيد، نعم. ما شاء الله جميل جدًا. و ولكن إن جادلت من الطرف الآخر، نعم، وقلت قولهم نعم، آه، هم يقولون نعم، نحن لسنا بحاجة. لماذا؟ لأن الكثير من المعاهد والمدارس الإسلامية، لأنهم هم الفئة الكبرى الذين يتعلمون صحيح، اللغة العربية. نعم، نعم، من يتعلم لأغراض سياحية، لأغراض ثقافية، لأغراض مختلفة، ولكن إمم، الفئة الكبرى هم الذين يتعلمون من أجل يعني من أجل أن يكونوا علماء، أو أن يتقربوا إلى لغة القرآن، حتى اهم، عندما يصلون يفهمون القرآن قليلًا.
فهؤلاء نعم. يقولون يعني نحن لا حاجة لنا بالتكلم، وعندنا هذه المناهج منذ قرون أو منذ أجيال، فنحن لم إمم. تكن عندنا بيئة عربية حتى يعني نتواصل مع العرب أو هكذا و يعني ونمارس اللغة، فيعني حافظنا على ما احتيج إليه عندنا، وهو يعني القراءة والكتابة يعني والفهم هكذا. ماذا ترون في هذا يعني ما رأيكم في هذا؟ قولهم صحيح. نعم، قولهم صحيح ليس خطأ. يعني أنا أقول كنت في إحدى الكليات، أنا قلت واقترحت هذا الاقتراح. عندما قالوا يا أخي نحن أساتذة عرب، يعني حاصلين، معظمنا كان حاصلًا على الدكتوراه بالعربية. أقول شيء، يعني تعليم العربية للناطقين بغيرها هو فن، ليس يعتمد على الشهادة، يعني هو فن تواصلي مسرحي أسميه أنا. صحيح، فقلت لهم هناك حل، وهو أن نقوم بوضع رغبات أمام الطلاب. نحن يجب أن لا يكون تركيزنا على العدد، يعني والله عندنا 400 طالب يتعلم العربية، ليست هذه الغاية. نضع أولًا آآ ما الغرض الذي يتعلم لأجله هذا الطالب العربية؟ إذا كان يتعلم فقط لفهم النص الديني، يمكن أن يتعلم بأي لغة، لا مشكلة. يعني يمكن أن يفهم النص بلغته، كما قُلت، وهو ربما لا يحتاج إلى الفهم العميق، ويدخل، وخاصةً نحن العرب أصلًا لا نفهم كل كلمات القرآن وكل مفردا، وإلا لماذا جاءت التفاسير أصلًا؟ صح، طيب، فهو يفهم التفسير بلغته، يفهم الكتب بلغته، وهو يقول لك أنا لا يهمني إلا أن أفهم هذه الأمور. فأنا أقول له طبعًا أنت اختيارك صحيح، لا يذم العربية في شيء، أنت لا تريد أن تتكلم هذه اللغة، لا مشكلة. ثم نبين لابد أنه سيأتينا طلاب يقولون نريد التكلم بالعربية، لا نريد فقط أن نترجم أو أن نفهم المعنى. فنحن نقول أهلًا وسهلًا. فأقول يعني مثلًا الطالب الذي يريد أن يفهم المعنى نقول له وفقك الله، صحيح، والذي يريد سيأتينا طلاب يقولون نريد تعلم الكلام باللغة العربية. لو جاء من ال400 10 أو جاء 20، 10 طلاب أو 20 طالبًا، هذا يكفي. يكفي، يعني لماذا يعني يعني لأنك ستوجد بعد فترة مجتمعًا متكلمًا، وهؤلاء لن تعلمهم وتركز، تضع مناهج للكلام والفهم. صح، هذا يريد الكلام، فمن يريد الفهم هذا حقه، صحيح أنا معه. هو لا يريد، يعني هو أنا لا أريد أن أتكلم بالعربية، وأنت أشرت إلى موضوع وهو صحيح 100%. أنا أجريت بحثًا عن هذا الأمر، وهناك بحوث كثيرة طبعًا. الغرض الأول لتعلم العربية هو الغرض الديني، صحيح، نعم، يعني هذا أول شيء. فنحن نقول من يريد، أنا أقول دائمًا وتأتيني أسئلة أيضًا أشد: لماذا أتعلم هذه اللغة التي لا يتكلمها أهلها أصلًا؟ إمم، لماذا يعني؟ هم يتكلمون بالعامية وأنا أتكلم لغتهم الفصيحة. فأقول له طيب لا تتعلم؟ يعني لماذا أنت غاضب؟ هي أمر بسيط. نعم، هذه اللغة لغة لها تاريخها، لها مؤلفات كثيرة جدًا. هناك أناس يريدون أن يتعلموها كلامًا وفهمًا، لماذا أنت تقف حاجزًا أمامهم؟ وهناك أناس لا يريدون. فالأمر يرجع إلى الشخص. صح. لا مشكلة أبدًا، أنا هذا رأيي، يعني لا مشكلة. صحيح. أنا أعرف الكثير من العلماء الذين ليسوا من العرب، وهم لا يستطيعون، طبعًا الذي درس لغةً ما يستطيع أن يكوّن بعض الجمل يعني حتمًا، نعم، ولكن نعم، لا نعم، يستطيع أن يتكلم بطلاقة بطلاقة، نعم. نعم. ولكن في الحقيقة لغته دقيقة جدًا، يعني جدًا، إمم. ويستطيع يعني هو مؤهل ل ل يعني هو يعرف القواعد ويعرف اللغة التي بها
أو يعرف المصطلحات التي بها يفهم التفاسير، ويفهم المطولات، ويفهم هذه يعني هذه الكتب. وإلا يعني لو كان هناك يعني عربي الذي نشأ متكلمًا بالفصحى، نعم، إمم، حتى ولو كان كذلك، لو قرأ كتابًا إعراب القرآن مثلًا، لما فهم، إمم، لن يفهم هذا صحيح، الكتاب. صحيح، نعم، صحيح. هذه يجدها كل شخص تعامل مع علماء من غير العرب، وتجد عندهم محفوظات، يعني الصرف، تصريفات الأفعال، سرعة البديهة في فهم القاعدة. نعم، هذا هذا يلمسه كل شخص احتك مع علماء من غير العرب الذين أتقنوا العربية فهمًا ليس كلامًا. نعم. نعم. وفي يعني مثلًا قبل الثورة التواصلية كان هناك أو المدارس، كان الطلاب يتسجلون، أو معظم من يدرس الدين كانوا يدرسون في المدارس الدينية في المعاهد. إمم، فكانوا نعم، يعيشون صحيح. هناك، وكان وقتهم يعني متفرغًا لهذه الدراسة. ولم إمم، تكن لهم بيئة عربية، فلهذا كانوا مضطرين على أن يبدأوا من الصفر، ليس لهم يعني بيئة حتى تحاكي لهم، كيف أقول يعني ال الواقعة الحقيقية، أو من أجل هذا ك ك يعني كانوا يبدأون من القواعد حتى يؤسسوا الأساس. ولكن إمم، الآن يعني يعني نرى هنالك ظاهرة، الكثير من يعني ممن يعني له تخصُّص في فنٍ آخر، آمم له رغبة في أن يتعلم العربية لكي يعني يقرأ في كتب الشريعة، ولكي. يعني هؤلاء الطلاب لا يستطيعون أن يسلكوا نفس السبيل، أن يأخذوا نفس الطريق، أن يتسجلوا في معهد ل7 سنين أو هكذا. إمم، فلهذا يعني الكثير منهم يجدون هذه الطريقة صعبة جدًا، طريقة القواعد. إمم، فمثلًا إمم، والدي، وهو يعني طبعًا كبير في السن، ولكن حفظه الله، آمين، حفظه حفظه الله. الله يا أخي، سلامنا إليه. إن شاء الله. و ف يعني رغب مرةً أن يتعلم اللغة العربية، فتسجل في يعني كان تسجّل، نعم، تسجل. فسجّل. نعم، إمم، تسجل. كان هناك في المسجد درس semester أو هكذا، أو كان أكثر من ذلك، ولكنه بدأ من semester واحد. إمم، فكان يعني يعني في الدرس، يعني أولًا عليك أن تبدأ بفعل، فعل، فعلوا، فعلت، فعلتا، فعلنا، فعلت، إمم. فعلتم، فعلتم. ثم بعد ذلك يعني تقول تمام الحمد لله انتهيت، ولكن لا، ثم يفعل، يفعلان، يفعلون، تفعل، لأ. يعني فالشيخ الكبير كيف يعني يقول متى آه. أريد أن أكوّن يعني جملا، أريد. جملة. طيب متى نعم، أتواصل مع ابني بالعربية؟ نعم. لأ. الآن يقول لي والدي: "أنت تمام، أنت علّمت ابنتك العربية فعلّمني أيضًا." فهذه طريقة تبدو سهلة. آآ نعم. نعم، نعم فهكذا صحيح. لا. يعني الطالب الذي أفرغ أو تفرغ من أجل الدراسة تمامًا، فهو إمم، يستطيع ذلك، لا مشكلة. ولكن الشخص الذي ذهنه يعني منغمس في أشياء كثيرة، فيعني يصعب عليه يعني هذه الطريقة، أو تصعب صحيح عليه. 100% صحيح. يعني الآن لا أعرف، أنت مُحتَكٌّ بالمجتمع العام أكثر. أنا أرى الآن يعني حتى الذين يتعلمون القواعد أو الذين ومن خلال احتكاكي في الجامعات، هم يرغبون في التكلم بالعربية. يعني يرغبون كثيرًا ويشعرون بالضيق، إنه أنا أفهم يا أخي القواعد، لماذا لا أتكلم؟ فيعني كما قال والدك حفظه الله، طيب متى أتكلم؟ أنا يعني ما هذه اللغة التي لا أستطيع أن أتواصل من خلالها؟ خاصةً مع كثرة طلاب العربية الآن. يعني هي اللغة العربية عجيبة. قصة عجيبة. في بلادها تتراجع، يعني الفصيحة الآن في بلادنا، في البلاد العربية إذا زرتها تعرف أنها
يعني ينظر إليها على أنها درجة ثانية يعني ماذا تتكلم العربية الفصيحة؟ نحوي يقول هذا، وبعضهم يقول نحوي. طيب، لكن هناك في العالم فعلا، أنا يعني من خلال القناة، يعني القناة صار فيها 121 ألف مشترك. يعني هؤلاء يريدون يعني إذن يريدون هؤلاء يريدون اللغة العربية، وهناك قنوات أكثر يوجد فيها مشتركون أكثر من قناتي. فإذا هناك فعلًا مجتمع يريد العربية، فربما أظن مع وجود الأجيال الآن التي تستعمل العربية وتتكلمها، صار أهل القواعد حتى من العلماء يعني أنت لو كلمت العالم المتقن للنحو والصرف وهذا، هو يقول لك لا تكلم العربية، حاول أن تتكلم العربية. نعم. وهذا صديق لي هو الآن بروفيسور في النحو، ياباني الله. ما رأيته منذ سنوات، اسمه أحمد تاكيدا، يعني لو كتبت على جوجل سيظهر. صديقي أحمد التقينا في مصر، فقال لي أنا عندما هو دخل في الإسلام، قال لي عندما دخلت في الإسلام جئت إلى أستاذي، هو بروفيسور أيضًا، فقال له أستاذ دكتور، يعني بالعربية نقول أستاذ دكتور، فقال قلت له: "أريد أن أفهم الإسلام 100%." فقال له: "لن تفهمه حتى تتقن العربية، ولن تتقن العربية حتى تعيش في بلد عربي." فهو عاش في أكثر من بلد عربي، ويتكلم بلغة جميلة، هو أصبح عالم في النحو الآن حقيقةً، يعني أنا لا أبالغ، هو عالم في النحو. ومن يعرفه يعرف أنه عالم، فهو عالم في النحو ومتكلم للعربية، نعم، ما شاء الله. يعني يتكلم العربية بطلاقة، ودخل في أهم كما أقول أنا، يعني في أهم ساحة معقدة بالنسبة لغير العرب، وهي الشعر العربي، يعني الشعر والعروض. قال لي هذه أكبر مشكلة، أن نفهم روح الشعر. يعني أنت قال لي تسمع بيت شعر تطرب به، إمم. أنا عندما أسمعه لا أشعر بهذا، أريد أن أصل إلى هذا الحس، يعني أن أشعر بموسيقى الشعر العربي، ووصل، ووصل أيضًا. فلذلك أنا اسمع نصيحة أستاذه المتقن للعربية، لنحوها وصرفها، ركّز، لا أذكر تمامًا هل هو قال له أنا ما جربت أو ما أذكر تمامًا، لكن أقول لك العلماء المتقنون الآن للنحو وللصرف هم يعني تراهم يتمنون أن يكونوا أيضًا قادرين على أن يوصلوا هذه العلوم باللغة العربية، سبحان أظن الله. هكذا من خلال وأنت لذلك سألتك: ألا ترى معي الآن أن المجتمع العربي من غير العرب، والمجتمع اللغوي ي ال يت يحاول أن يركّز الآن على الكلام، الجيل الجديد؟ صح. يعني تقصد صحيح؟ عفوًا. ي يعني الجيل الجديد أنت من خلال احتكاكك بأصدقائك، بالعلماء الموجودين في أمريكا، تجد الآن يعني اتجاه كبير حول الكلام بالعربية. هل هل تقصد هذا من صحيح؟ من العرب أم من غير العرب؟ من غير العرب، من غير العرب. نعم، بالطبع. وهذا من أجل هذا من أجل سرعة النقل يعني الثورة التواصلية. يعني إمم، لأن الطالب، يعني كما قلتم، أو العالم يتقن النحو، يتقن الصرف، يتقن كل شيء. يعني في قديم الزمان لم يكونوا يستطيعون أن يفتحوا يوتيوب ويروا شخصًا إمم، يتحدث صحيح، بالعربية، يعني صحيح، في بلد آخر. الآن يستطيعون، يعني نعم، يتمنون ذلك. نعم، نعم. يا نعم، أستاذ، ما هي العناصر الأساسية لبناء بيئة عربية للطالب، يعني في بلد غير العربي؟ إمم، يعني إن أراد تمام، طالب أن يحصل نفس الفوائد التي سيحصلها في بلد عربي مع من يتحدث بالفصحى هناك، إن أراد نفس الشيء في بلد غربي مثلا، فكيف نعم، يعني يتحصل ذلك؟ نعم. هو أخي أولًا يعني هنا نبدأ بالفكرة التي ذكرتها لك قبل قليل، وهي فكرة الانغماس اللغوي. مهم. الانغماس اللغوي تقوم الآن أفضل، أسهل، يعني كما ذكرت أنت هذه الثورة الرقمية، مم. ثورة التواصل، آآ
أول شيء إذا استطاع أن يوجد صديقا عربيا يتكلم العربية الفصيحة بشكل صحيح، مم. لأنه ليس كل عربي يتكلم الفصيحة، وأنت تعرف هذا صح. بشكل صحيح. فيعني لا أن يكون الصديق فقط، يعني طبعا أي عربي يفهم الفصيحة، لكن يجب أن يكون أيضا قادرا على أن يكلمه بلغة فصيحة صحيحة، حتى نتحقق من شعار اسمع وأسمع. إذا لم يوجد هذا الصديق، فعندها سيتبع ما يسمى التعليم الذاتي، أن يصبح هو ونفسه صديقين باللغة يا العربية. سلام. نعم. فكيف يصادق الشخص نفسه؟ آها، يصادق نفسه بأن يخصص في يومه مم. أوقاتا للتكلم بالعربية، وتكون وفق الآتي: أن يبدأ صباحه عربيا. كيف يبدأ صباحه عربيا؟ معظم الكلمات هي اللغة، ما هي مجموعة من الأفكار تكون في الذهن، ثم تشكل على شكل صوت وحروف تصدر من اللسان. مم. فمثلا أنا أفكر الآن، الدماغ يقول باللغة الأم سأتوضأ مثلا لصلاة الفجر، سأصلي الفجر، سأعد أو سأحضر فطوري أو فطوري، ثم سأجهز نفسي لأخرج للعمل. هذه الأفكار كلها يجب أن يقولها بصوت مرتفع بالعربية، مم. يعني كل يوم يقول هذا النشاط اليومي، كل نشاط يومي بالعربية. تأخرت الحافلة، لا يعني يتكلم مم. بصوت. هذه صداقة نفسه، أن يسمع نفسه اللغة العربية. طيب، عندما يسمع نفسه هذه اللغة، كيف يسمعها اللغة؟ يكون هو قد خزن كلمات، يعني هو خزن جمل وكلمات، كلمات وجمل. الكلمات لا يمكن أن تستقر إلا بالاستعمال، والاستعمال لا يكون إلا بالجمل، والجمل يجب أن تكون متوافقة مع المستوى. مم. نحن الذي قلناه مستوى مبتدئ، يعني هذا المبتدئ. طيب المتقدم يتكلم بالقضايا، يعني يكلم نفسه بقضايا فكرية. مثلا خبر اقتصادي، يقول مثلا التضخم الآن قد تجاوز أرقاما أو نسبا مرتفعة في العالم كله. مم. هو في الصباح هو قرأ مثلا خبر على الاقتصاد، ثم عليه أن يستمع إلى لغة عربية صحيحة وفصيحة منتشرة الآن في قنوات اليوتيوب، يعني صحيح. أن يستمع إلى لغة عربية. والآن في عصر التواصل الرقمي منتشرة بكثرة، لكن عليه أن يحسن الاختيار بما يتفق مع مستواه. طيب، مم. إذا كان مستواه مبتدئا فعليه ببرامج الأطفال. صح. أنت عندما تحدثت عن بنتك، أنا ابنتي صارت تكلمني بالفصيحة، هي تسمعني وأنا أسجل، مم. ولكن هي تتابع برامج أطفال يتكلمون بعربية صحيحة 100% الحمد لله. وحدها، ما ي- فصارت تكلمني بالفصيحة، يعني دون أن أعلمها كما أنت. يعني أنت سبقتني في أنك صبرت، لأن يحتاج إلى صبر التعليم وهذا. نعم. الأمر الثالث وهو مهم أيضا، أن يقرأ مقالا، أو أن تقرأ إذا كانت بنتا مقال بالعربية يتناسب مع المستوى أيضا. إذا كان المستوى مبتدئ، مقال بسيط من أي كتاب تعليم العربية، سلاسل كثيرة، يعني يقول لك أي أفضل سلسلة للعربية، السلسلة التي تتفق مع مستواك. مم. هذا انتهى، يعني حتى لا تقول هذه السلسلة التي تعطيك الكلمات والجمل التي تناسب مستواك، هذه أفضل شيء. طيب، لا، المستوى متقدم، يقرأ مقالات متنوعة في الذكاء الاصطناعي، في وخاصة إذا كان يحب مجالا من المجالات، مثلا يحب التاريخ، يقرأ مقالات عن التاريخ، مقالا ليس كتابا، مم. كل يوم. ويجبر نفسه على ألا يترجم بعض الكلمات التي لا يفهمها إلى لغته. يعني مثلا يقرأ المقال، هو يفهم المعنى العام للمقال، مم. لكن هناك كلمات
لا يستطيع أن يفهمها، لا يتعب نفسه، يتركها. لماذا هذا؟ لأنه إذا ترجم سيعود إلى لغته الأم، صحيح. وإذا دخلت كلمة من لغته الأم ستستقر كلمة لغته الأم وتخرج كلمة الأجنبية. هذا كلنا، يعني أنا بالإنجليزية حتى بالتركية عندما يعني أتقدم قليل، أنا لا أتكلم طبعا الإنجليزية بطلاقة ولا التركية بطلاقة، لكن الإنجليزية مستوى تقريبا متوسط يعني. فعندما لا أترجم وأقرأ وأصبر أجد أن تطوري اللغوي أسرع. أما عندما أترجم لا، الكلمات لا تستقر. وهذه نصائح من أستاذنا رئيس مجمع اللغة العربية في دمشق، نصحني بها، وهي بستة أشهر فعلا يشعر الإنسان بالفارق. فإذا يبدأ يومه بكلام عربي، يستمع إما إلى مسلسل، إما بحسب مستواه إلى مسلسل عربي، إلى بالعربية الفصيحة. وتوجد مسلسلات مهمة، ويعني الممثلون تكلموا بلغة قوية، منها الحجاج، منها مسلسل عمر. صح. وأيضا إذا كان مستوى أقل يبحث عن قنوات الأطفال. توجد قنوات تركز على اللغة السليمة. أيضا من البرامج المهمة للمتقدمين البرامج الوثائقية. مم. البرامج الوثائقية لأنهم يتكلمون بمواضيع الحياة المتعددة. فهذا يمكن هكذا. وعندما يعني يتعلم، أنا تعلمت اليوم كلمات عن السوق، تعلمت التسوق، المفاصلة، الخصم. مم. تمام. أذهب إلى السوق، لا طيب أنا في بيئة ليست عربية، أكلم نفسي: يا ترى هل يوجد خصم في هذا المحل أم لا يوجد خصم؟ مم. هل الأسعار غالية أم ليست غالية؟ هل هنا هذا المكان توجد فيه مفاصلة في السعر أم أن السعر ثابت؟ مم. هو تكلم هذه الكلمات، ويحاول أن يبدأ صباحه عربيا وأن يختم يومه أيضا بالعربية قبل أن ينام. إما أن يستمع إلى شيء وهو نائم، لأن أحد الأساتذة الأطباء قال لي: ثبت أن الدماغ يستمر باستقبال اللغة حتى آه. أثناء النوم. نعم. نعم. سبحان الله، حتى الذي يحفظ القرآن عادة يقال امم. له أن يحفظ قبل النوم ويراجع صباحا. لماذا؟ لأنه إن حفظ قبل النوم حتى وإن بقي ضعيفا أو غير ثابت في ذهنه، ولكن إلا نعم. الدماغ سوف يتكرر خلال نومه فيستيقظ، يعني واللوح أو الجديد سيكون مم. أثبت مما كان. سبحان الله، سبحان نعم. الله. نعم. نعم. تمام. فبالنسبة يعني الحمد لله تكلمنا عن أشياء كثيرة، ولكن إن تكلمنا بالخصوص يعني بخصوص المتعلم الذي يتعلم من أجل السياحة أو من أجل التواصل مع مم. الناس، فكيف يعني بما تنصحونه؟ هل تنصحونه بهذه الطرق الطويلة، أم ما نصيحتكم له؟ نعم. أو جميل. أو أيضا يعني المعلم، يعني المعلم الذي يعلم آه هؤلاء الطلاب، كيف يعلم، كيف يتعامل مع هذا ومع هذا ومع هذا؟ هل يتعامل معهم تعاملا واحدا أو يفرق؟ جميل. يفرق، طبعا يفرق. آه لأنه كما قلت، هناك من يتعلم العربية أو أي لغة لغرض خاص، مم. لغة الأغراض الخاصة. فالسياحة مثلا، من يتعلم العربية للسياحة هو يتعلم الغرض من تعلم العربية السياحة. طيب، ما المتطلبات، ما الشروط حتى يستطيع أن يتكلم؟ أول شرط أن يكون قد تجاوز المستوى المتوسط حقيقة، يعني يحتاج إلى متوسط حتى بالإنجليزية. يعني في البريتش كونسل، المجلس البريطاني، كانوا في مصر أنا يعني جربته، وهم أنجح مؤسسة أظن. يعني أنا ما رأيت مؤسسات كثيرة، لكن أظن من خلال ما رأيت أنهم من أنجح المؤسسات، لنقول من أنجح المؤسسات في القدرة على إيجاد البيئة اللغوية المناسبة لك. يعني هم يجرون لك الامتحان القصير كتابة، استماعا، فيفرقون بالشخص نفسه.
يعني يمكن أن تكون في الاستماع أعلى يقولون لك، مم. في الكلام أقل يقولون لك، فيعرفون أين الثغرات التي عندك ثم يضعونك في المستوى الذي عندما تجلس فيه تقول أوه أنا أفهم هذه اللغة. مم. تمام. طيب، كيف استطاعوا ذلك؟ بإيجاد ما يسمى، نحن للأسف لا يوجد عندنا في العربية هذا، لكن هو الشخص الآن يستطيع من خلال الذكاء الاصطناعي أن يوجده. صارت الأمور أسهل بكثير. إذا كان قد تجاوز المستوى المتوسط ويتعلم العربية للاقتصاد، للسياسة، للتاريخ، للعلوم الدينية حتى، ما يوجد كتاب قديم اسمه مفاتيح العلوم للخوارزمي، هذا أنا رسالة الماجستير كتبت عنه. ما شاء الله. لماذا سماها مفاتيح العلوم؟ ما هي مفاتيح العلوم؟ المصطلحات. يعني هو كتاب لغة أغراض خاصة، مم. تمام، للموظفين، وقتها ألفه لإدارة الدولة. فهو سمى المصطلحات مفاتيح العلوم، يعني لا يمكن أن تفهم علما إلا إذا فهمت مصطلحاته. مم. فمتعلم العربية للسياحة عليه أن يبدأ، إذا كان هو وحده، فعليه أن يجمع مسارد أهم عبارة، يقول هكذا: أهم كلمات وجمل وعبارات وتراكيب السياحة، اللغة السياحية. سيبدأ، وخاصة كلاود اي اي الآن أنا جربته، مم. يجمع لك بشكل مرعب. مم. فيجمع هذه المسارد ويقسمها، يعني يطلب منه مثلا الذكاء الاصطناعي أن يقسمها له الأقل، الأعلى، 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 مم. وقسمها لدروس، ثم يبدأ بالتركيز عليها، فيستمع بالفيديوهات باليوتيوب إلى لغة السياحة. مم. وأين يجدها؟ في الوثائقيات نعم. التي تتكلم عن المدن، عن الجغرافيا، عن كذا. هو صار يمتلك لغة سياحية من خلال الاستماع، ويمتلك لغة سياحية من خلال الدروس التي كتبها، ويبدأ بالكلام، خاصة إذا وجد صديقا يكلمه أن يطبق كأنهم في جولة سياحية، نعم. كأنهم في كذا، وهكذا. نعم. هل أجبت على السؤال أم أخر؟ تماما. و في يعني في المستوى الأول أو يعني في البداية، آه، هل تجمعون بين الطلاب ذوي أغراض مختلفة؟ لماذا؟ لأن الأساس واحد، فيستطيعون أن يجتمعوا في هذا الأساس في المستوى الأول مثلا، أو في المستويين الأول والثاني، ثم نفرق بينهم حسب أغراضهم. هل هذه؟ هذا هذا هو الصحيح. نعم، نعم. هذا هو الصحيح. نعم. لأنه كما يقال الأرضية، الأساسات نعم. هي تسمى اللغة العامة. يعني عندنا نحن كما تعرف، اللغة العامة هي اللغة المستعملة في الشارع، في الطريق، التي يستعملها الجميع. نعم. اللغة المختصة كما قلت لا يفصل، لأنه مثلا شخص لا يريد أن، يعني إذا صرت فقط تعطيه فقط بالسياسة، اللغة السياسية، اللغة، هو يشعر بضيق نفسي، صح. وعندما يشعر بحاجز نفسي لن يتعلم. أما الأساسات طبعا مع الجميع معه. وفي اللغة العامة طبعا نستعمل سياحة، سياسة، الأمور المشتركة بين الجميع، الكلمات التي نعم. تستعمل في السياحة عند الجميع، وصف المدينة، وصف المكان، وهكذا. وأيضا في السياسة والتاريخ وكل شيء والاقتصاد. نعم، باللغة العامة. نعم. جزاكم الله خير. وإن شاء الله وإياكم. نختم بسؤال أو سؤالين. يعني في عصر الإنترنت والذكاء الاصطناعي، آم، يعني كيف ترون، كيف تغير دور المعلم؟ يعني المعلم، يعني هناك الكثير من المعلمين الذين يريدون أن يعلموا الغير الناطقين بالعربية عن بعد. ولكن هل ترونهم مؤهلين لذلك؟ طبعا هم مؤهلون من ناحية العلم والتعلم، ولكن من ناحية استخدام هذه الآلات، ويعني خلق هذه البيئة عن بعد. يعني كيف، يعني ما رأيكم مم. في هذا؟ كيف شعرت الآن بتواصلي معك؟ كأنكم أمامي. إذا هي تعود إلى الجو الذي يوجده نعم. الشخص حقيقة. يعني لا شك أن التواصل وجها لوجه يعطي طبعا. شيئا يعطي أكثر. فوائد. لغة نعم. الجسد، نعم، لغة الجسد، التواصل النفسي الروحي، كله يفوق التواصل
عن بعد. لكن إذا كان لدينا أستاذ مم. يعلم وجها لوجه، لكنه لا يعلم وفق الطريقة التي قلتها لك، المسرحية التفاعلية، مم. لأن تعليم اللغة تمثل، أنت ممثل مسرح حقيقة. يعني إذا أردت أن تشرح لطالب البكاء أو الحزن، يجب مم. أن يرى هذا في وجهك، في نعم. صوتك، لأن الصوت هو نوع من الموسيقى، موسيقى اللغة. وهذا موجود في كل اللغات. الاستفهام له نغم، هو علامات الترقيم لماذا وجدت؟ للتنغيم، مم. لتعطيك الاستفهام استفهاما، التوقف، تشعر أن هناك فاصل بين هذا وهذا. فإذا كان هناك أستاذ لا يمتلك هذه الأمور ويعلم وجها لوجه، وأستاذ آخر يمتلك هذه الأمور ويعلم عن بعد، الذي يعلم عن بعد أفضل. صح. صحيح؟ صحيح. لكن إذا كان عندنا أستاذ يمتلك هذه الأمور ويعلم وجها لوجه، وأستاذ يمتلك هذه السمات المؤهلات ويعلم عن بعد، طبعا وجها لوجه أفضل. نعم. لكن أقول لك شيئا، نعم. التواصل الاجتماعي سهل الأمر أكثر. يعني صار الطالب يستطيع أن يتواصل مع أستاذ في أقصى الأرض، يعني لا يمكن أن مثلا دائما أن يوجد أستاذا أو أن يجد أستاذا مناسبا لمستواه ومناسبا لحالته النفسية ولطبيعته. أما على وسائل التواصل يستطيع أن يبحث ويجد وينظر فيجد ما يناسبه. صحيح. صحيح؟ أنت إذا ذهبت إلى المعهد يأتي الأستاذ فتقول، ولذلك ترى كنا في الجامعة أو في الكلية أو في المدرسة نقول أخي نريد هذا الأستاذ، نريد هذا لا نريد غيره. فهذا الأمر أيضا يعني سهل التواصل، الاختيارات سهلت يعني التعبير وهكذا. يعني فهنا ميزات وهنا ميزات، لكن للسرعة وللتواصل ولهذا أظن أن وسائل التواصل تفوقت في هذا الأمر. ما رأيك؟ نعم، أوافقكم رأيا. وطبعا يعني وجها عن وجه، هذا له فوائد، لا أحد يستطيع ينكر ذلك. ولكن نعم. أحيانا الشخص خاصة في بلاد الغرب لا يجد معلما مناسبا له، وأحيانا مم. لا يستطيع أن يسافر، فأن تقوم نعم. بشيء أفضل من لا شيء. نعم. نعم. صحيح. نعم. وما رأيكم بالذكاء الاصطناعي، وكيف يعني ما دوره في يعني تعليم اللغات، وكيف ترون، مم. يعني هل تستخدمون الذكاء الاصطناعي عندما تعلمون أو تنصحون الطلاب؟ كثيرا أستعمله طبعا. ما شاء الله. كيف؟ هو زاد من إنتاجيتي كثيرا. يعني الآن الإنتاج الفيديوهات اختلف، لكن أين المشكلة مم. بالنسبة إلي شخصيا أنا؟ يعني الآن إنتاج المواد سريع جدا. أنا أريد أن أتحدث عن هذا الموضوع، اختر لي كلمات، اختر لي تنظيم، هو يريحك في هذا الموضوع. لكن المشكلة تشعر أن طاقتك الإبداعية قلت صح. كإنسان. يعني قبل أنا كنت مثلا أستعمل كتب، أراجع مراجع، والآن لكن ليس كما كان. كما تعرف في الكتاب تكون تريد أن تقرأ كلمة وإذ بك تقرأ كلمات كثيرة. الذكاء الاصطناعي محدد، أعطيته هذا الأمر يعطيك هذه النتائج، فتشعر أحيانا طاقتك الإنتاجية قلت. وهذا علاجه يكون بالقراءة طبعا. يعني أن تخصص أوقات للقراءة حتى يبقى الذهن متقدا. أنا هكذا أظن. بالنسبة للطالب بدون شك رائع، بدون شك. يعني وربما هناك طلاب الآن يستغنون عن الأساتذة. مم. هذا موجود يعني حتى لا. موجود. نعم. وخاصة أنا يعني النماذج المجانية تسحرنا، ما بالك بالمدفوعة. صحيح. يعني خاصة أنا وجدت أن هناك نماذج لكل مجال. يعني نموذج لتحليل اقتصادي، نموذج لتعليم اللغات، نموذج. فيكون خاصة أنت عندما ترى تريد أن تحدثه تقول له علمني اللغة وأنا مستواي مبتدئ، يختار لك كلمات مبتدئ. فهو بدون شك مفيد، لكن فيه مسألة أساسية، أنه أمس كنت أنا عرضت في قناتي الثانية، أنا عندي قناتان، أتقن العربية وقناة اسمها قناة الدكتور محمد خالد فجر، فأعرض فيها بعض القضايا الفكرية. كتاب منتشر حديثا قال اسمه معنى حياتك.
فهو يتحدث عن قضية المعنى، يعني هو يقصد الروح. المشكلة الروح لن يعطيك إياه الذكاء الاصطناعي، لا يمكن. صحيح. يعني روح اللغة، العاطفة، لن يستطيع. جزاكم الله نعم. خيرا يا أستاذ لهذه النصائح الجميلة. قبل أن نختم، هل أشكرك. لديكم نصيحة أخيرة يعني للطلاب أو للمعلمين قبل أن نختم إن شاء الله؟ أشكرك وبارك الله بك، وسعدت جدا بلقائك وبلغتك الجميلة. أخي جزاكم الله الكريم، خير. هي نصائح يعرفها الكثير لكن يعني تكرار. أول شيء أن يزيل الطالب الخوف وهو يتكلم. مم. يعني لا تشعر بالخوف وأنت تتكلم. أخطئ، قل ولا تخف. قل سبحان الله. ولا تخف. وإذا وجدت شخصا من لغته الأم سخر من لغتك، فهو السخرية منه ليست منك، لأنك أنت تحترم لغته وهو لا يحترم تعبك لأجل أن تتعلم لغته، أي لغة من اللغات. الأمر الثاني، حاولوا إذا كنتم تريدون الكلام أن تتكلموا دون التفكير بالقواعد. يعني لا تقول هل أقول إن الرجل جاء، إن الرجل قادم، إن الرجل قادما. لا قل، المهم قل. مم. أطلق الكلمات وأطلق الجمل. وأنت إذا كنت تستمع إلى لغة صحيحة، شيئا فشيئا سترى هذه الأمور تنظم، والدماغ يعني يستعملها بشكل جيد. الأمر الثالث، إذا كنت تريد أن تتعلم اللغة للفهم لا تشعر بضيق، تعلمها للفهم ليس للاستعمال للكلام. إذا كنت طالبا وتقول هذه خيارات، هناك خيار للفهم، كثيرون يستعملون لغات لا يتكلمونها لأبحاثهم العلمية. ويعني أنت المهم أن تكون وأنت تتواصل مع اللغة، أن تعرف ماذا تريد ولماذا، وألا تتأثر بمن يقول كلمة من هنا أو من هناك. وشكرا. الحمد لله. وأتذكر يعني عندما كنت أدرس يعني في بداية الرحلة وأسمع أو في يعني وسط الرحلة وأسمع أستاذا من أساتذة يعني آم، حفظه الله. فكنت يعني يعني أعجبتني فصاحته، ولم يكن يلحن أصلا، يعني لم يكن يلحن أبدا. ما شاء الله. فأردت أن أكون يعني أكون مثله. هو في ذهني في دماغي أنا عرفت القواعد كلها، ولكن آه عندما حاولت أن أطبقها وجدت يعني لساني لا تتبع يعني القواعد التي هي في. آه فقلت له كيف يعني أكون مثلك؟ فقال أنت تفكر كثيرا، لا تفكر وأطلق مم. لسانك كما قلتم أنتم. فقال هناك هذا صحيح. مراحل، هناك مراحل لكي تكون لكي تتكلم بطلاقة، وأنت في المرحلة الأولى، فلا تخف يعني تكلم، ثم بعد ذلك كل شيء سوف يعني يندمج ونعمة، معك تلقائيا. ونعمة النصيحة، صحيح. هذه يعني هي النصيحة، القاعدة الأساسية في تعلم اللغة، قل ولا تخاف. صحيح. نعم. تمام، جزاكم الله خيرا. أشكركم كثيرا، وسعدت وفرحت ويعني تشرفت كثيرا بمعرفتكم وبهذا اللقاء. وإن شاء الله أتمنى أن تزورونا يعني أكثر في المستقبل بإذن الله. وإن شاء الله والله. بذلك، نعم إن شاء الله مع ذلك إن شاء الله. تفضلوا سيدي. يا سيدي، أنا سعادتي أكثر وسعدت بكم. ويعني كما قلت لك، لغتك أنت قلت لي أمس أنا لا أتكلم العربية جيدا، ما شاء الله تتكلمها بسلاسة. وإذا لم تقل إنك لست عربيا، المستمع سيقول إنك عربي. سترى في التعليقات. وأنتظر أن يقولوا هذا الرأي، يعني إن شاء الله. إن شاء الله. وربما سيسألونك كثيرا كيف استطعت، يعني ستأتيك هذه الأسئلة إن شاء كثيرا، الله. أنك كيف استطعت أن تتكلم هذه اللغة. نعم. بارك الله بك، وأتمنى لبرنامجك النجاح إن شاء الله. والتميز، وأن يحفظك الله، وأن تصل إلى جميع أهدافك إن شاء الله. جزاكم الله وأسعد خير. بكم دائما إن شاء الله بالتواصل معكم. جزاكم الله خير، حياكم الله وبارك وبياكم. بكم. وبارك بكم إن شاء الله. وإن شاء الله للمشتركين أو للمشاهدين إن شاء الله أذكركم يعني إن استفدتم بالحوار، فإن شاء الله يعني اضغطوا زر الإعجاب واشتركوا في القناة إن شاء الله. وإلى اللقاء. إلى والسلام اللقاء. عليكم ورحمة الله وبركاته.